السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور أحمد عبد اللطيف، دبلومة اوف فيترينري دايجنوستيك ايميجينج. أظن تقابلنا كتير الفترات الماضية في العديد من الكورسات والسيمينارات، سواء الناس اللي بتسافر أوروبا أو أحيانا كندا. والفترة الأخيرة لحوالي سنة ونص أو السنتين الماضيين كنا نشيطين من خلال شركتنا في دبي والسعودية وقطر، البحرين، مختلف الدول حقيقي الحمد لله. واخيرا كانت الرحله الاخيره في مصر، اللي حقيقي نوعا ما وقفتني عند ملحوظه مهمه جدا. ان الناس حقيقي محتاجه تشوف حاجه تانية مختلفه، بيزكس وفاندمنتالز او اسس الدياجنوستيك ايميجينج بشكل تاني، بحيث الناس تبدا تطبقه ان شاء الله وتستمر وتعمل امبروفمنت للدياجنوستيك سكيل بتاعتها. السلسلة دي ان شاء الله هنبدأ فيها مع بعض من خلال اونلاين ليكتشرز، هتبقى في فيتري يوتيوب كانال لينا. ان شاء الله هتبدأ تنزل الفترة اللي جاية، والكورسات دي هتبقى باللغة العربية مبدئيا بالحاجات اللي عملناها الفترة الماضية، وبعد كده هنبدأ تسلسل بالكامل من الراديوجرافيك نورمال فايندينجز لكل جزء. بعد كده هنتكلم على امراض المختلفة، والسلسله دي ان شاء الله هتبدا بالاكس راي، سي تي، الترا ساوند، وفي المستقبل ان شاء الله ممكن يكون في بيزكس للام ار اي، بحيث نحط حاجه الناس تبدا تشتغل عليها وتستفيد بيها. ده ما يغنيش ان في ناس موجوده طبعا بتشتغل موجوده معاكم، بتدي كورسات، بتدي محاضرات. الجزء اللي انا بعمله ده كله عباره عن حاجه تعليميه ليست تجاريه. والهدف منها حقيقي ان في ناس كتيره بعتت لنا بتسال على المحاضرات بتاعتنا، مش قادره توصل لنا بره، مش قادره تسافر، مش قادره تدفع. وكانت المحاضره الاخيره او المؤتمر الاخير ليا مع في مصر حقيقي وقفني عند ملحوظه ان الواحد يحاول زكاة العلم افشائه، او ان احنا نوصله لغيرنا. وزي ما ربنا سبحانه وتعالى من عليا بعلم بره، فبحاول ان انا نوفره برضو للناس في وطننا العربي. واتمنى دعواتكم وان شاء الله يكون في فيدباك كويس. الشكر اكتر موصول برضو لزميلنا وصديقي الدكتور محمد رياض، هو حقيقي اللي شجعني على خطوة زي كده. واتمنى ان شاء الله تكون يا رب حاجة مفيدة ليكم. وحقيقي مش هقدر اجاوب على كل الاسئلة، لكن اتمنى يكون في فيدباك وفي اسئلة خاصة بالعلم اكتر، اقدر ان شاء الله في ايام الجمعة او السبت ان انا اعلق عليها باذن الله. اتكلمنا الفترات الماضية عن العديد من الكورسات خاصة بالابدومينال الترا ساوند، بالابدومينال راديوجرافز، بالديسيجن ميكنج في حالات الامرجنسي سيتويشن، ماس افكت، fundamentals of abdominal ultrasound, basics and fundamentals of thoracic ultrasound. حاجات كتيرة خاصة بالادفانسد بالماسكوسكيليتال والنك والاي والساليفري جلاند والليمف نودز. فهنبدأ ان شاء الله النهاردة باكتر بالثوركس. المفروض ان احنا نتكلم على النورمال، لكن قبل ما اتكلم عن النورمال لقيت المحاضره حقيقي اللي هي مش عايز اقول سببت نوعا ما قلق وسط الناس في الديسيجن ميكنج، اللي هي الثوراسيك راديوجرافز والديزيزز في حالات الامرجنسي سيتويشن. قلت ابدا بيها في الاول، وان شاء الله لو لقينا فيدباك كويس نبدا بعد كده نتكلم على النورمال. فحقيقي في حالات الامرجنسي سيتويشن كلها الراديوجرافيك فايندينجز انا بشوف ان هي بتبقى دياجنوستيك حتى 70 او 80% من الكيسز، سواء كان ثوركس او ابدومين. في بعض الليجنز لو انا خدت بالي منها في الراديوجرافيك فايندينجز بتبقى الاكيورسي عاليه، وبيبقى الاكس راي بيبقى الريسبونس او الانسر موجود في الاكس راي. بس بيعتمد في الاول ان انا لازم اعرف نورمال راديوجرافيك فايندينجز، وابدا بعد كده افصل الحاله بتاعتي او اقرا الحاله بتاعتي في اتجاه ان انا اجاوب على السؤال الكلينيكي. ليه الحاله جات لي دلوقتي في الامرجنسي سيتويشن، وهل ميك سنس اللي انا بقراه في الاشعه بتاعتي ولا لا. يعتمد على ايه الكلام ده في حالات الامرجنسي ثوركس عموما؟ ان انا هشوف بعض الليجنز اللي تقول لي ان انا فعلا في امرجنسي سيتويشن. زي ايه؟ زي اللانج باترن. فلازم اعرف هم ايه اللانج باترن اللي عندي في الاول عشان اقدر اقول اذا كانت الحاله فعلا دي امرجنسي واتعامل معاها ازاي كراديولوجيست، وليست في الاول دلوقتي كجي بي او واحد بيعالج، لان العلاج ليه طرق مختلفه حقيقي هنبقى اوت اوف تايم في الشرح عنها.
حاجه تانية زي الثوراسيك ماسس، سواء كانت ميدياستاينال ماسس او لانج ماسس او هارت ماسس او كارديوفاسكولار ماسس او ثوراسيك وول ماسس. حالات الافيوجن اللي يعني نوعا ما فعلا بتتعب الناس كلها، لازم برضو ابدا اعرفها ازاي وافسرها ازاي من الاكس راي، وبعد كده لازم الديسيجن ميكنج عندي ان انا اتعامل معاها ازاي. حالات الكونجينيتال ديزيز عموما، حالات البنوموثوركس او التراوما. لما نخلص باذن الله الثوركس هنبدا نتكلم نفس الكلام عن الابدومن. وزي ما قلت لحضراتكم دي محاضره نوعا ما مش عاوز اقول تجريبيه اكتر منها بنقول ان احنا هنعمل ايه، وهنبدا ان شاء الله نتكلم ببيزكس بعد كده ان احنا نجيب النورمال وناخد كل ليجنز وكل اورجانز بتفاصيله. طب ايه هي اللانج باترن وهل هي فعلا كومبليكيتد؟ فعلا يعني اللانج باترن الصعب اللي فيها ان الواحد بيحاول يبص عشان يدور يلاقي ليجنز معين. لكن لو خدت اللانج باترن على اساس ان انت تدور على ايه هو البريدوميننت لانج باترن، هتلاقي نفسك بتوصل للتشخيص وتوصل لاكيورسي عاليه جدا ان انت تفسر ليه الحاله جايه لك دلوقتي في الامرجنسي سيتويشن. بمعنى كام لانج باترن عندنا مثلا يا دكتور احمد؟ عندنا الفولار لانج باترن، عندنا برونكيال لانج باترن، عندي انترستيشيال لانج باترن، وعندي باترن نوعا ما ناسيه شويه وهو الفيزيكولار لانج باترن، ان الاقي اللانج اتحولت لفيزيكلز او زي انفيزيما. وعندي لانج باترن مهم جدا في حالات الهارت ان انا الاقي فاسكولار لانج باترن. يعني بمعنى اصح انا عندي 5 لانج باترن، لو شفت واحد فيهم انا بقول ان انا في حاله امرجنسي، والحاله فعلا يكفيني بالكامل الاكس راي تجاوب على الحاله، ومش محتاج نوعا ما بشكل كبير على حسب كل حاله وحاله ان انا اتطرق بعد كده ان انا هشوف بعد كده كنت اعمل الترا ساوند او سي تي او ما شابه في الديagnostic ايميجينج المختلفه. فانا لو عندي لانج باترن الفولار وفي اير برونكيوجرام، وهنبدا نقول معناه ايه الكلام ده، انا في حاله امرجنسي سيتويشن. طب انا عندي فيزيكولار لانج باترن، يبقى انا نفس الكلام برضو وصلت ان انا اقول التشخيص عندي ممكن يكون لانج لوب تورشن لان في انفيزيما داخل اللانج، او نكروتيك نمونيا. لا ده انا عندي فيزيكولار لانج باترن، فانا هبدا ابص على حاجه تانية مختلفه واشوف السيركيولاتوري تشينجز، واشوف الحيوان ده اذا كان عنده شوك ولا عنده كارديك ديزيز، لان انا شايف الحاجه البريدومينانت اوضح حاجه عندي هو الايه اللارج بلاد فيزلز او الكونجستد بلاد فيزلز. او ممكن يكون عندي برونكيال لانج باترن واشوف ان اللانج نوعا ما اتحولت لكرونيك برونكايتس او ازمه كيسز او ازمه خصوصا في حاله اكيوت فلير اب وتوهج تديني ان انا اكون في حاله emergency situation. نبدا كل واحد مع بعضه بمعنى اصح. ان انا لو شفت حاله زي كده بتجينا في الامرجنسي كيسز لاترال فيو للثوركس. النورمال هنتكلم عنه بعد كده، بس الناس اللي بتسمعنا لاول مره، الثوركس المفروض يتاخد اللاترال فيو ان انا يكون عندي جزء من الفرتبرا، الثوراسيك فيرتبرا، جزء كامل من الاستيرنم. بشوف التركية عندي بزاوية 40 أو 45 درجة بارل للفرتبرال كولم. ببدأ أفحص اللنج عندي بالكامل، ببص للهارت، ببص للبلاد فيزلز، ببص للأوباسيتي بتاع اللنج. طب أنا حالة زي كده جايلي في الإيمرجنسي سيتويشن وبيقول إنها كاف أو ديسبنا أو ريسبيراتوري ديستريس أو مشكلة تنفسية واضحة جدا من خلال الكلينيكال هيستوري او من الكلينيكال ساينس قبل ما اعمل الاكس راي. طب انا وصلت كده ان انا بشوف اللنج ان الاوباسيتي بتاعه اللنج، الباك جراوند بتاعه اللنج اتحولت بدل ما تبقى سوداء او بلاك، اتحولت عندي جزء من اللنج بدا يبقى فلافي او بنسميه اللي هو اير برونكيوجرام مع الفيلر اوباسيتي. فاير برونكيوجرام معناها ايه؟ اير جوه البرونكاي، يبقى اسمها اير برونكيوجرام. يعني معنى كده اللنج دي تم ترسيب فيها او بالجرافيتي ديبندنت عندي بدا يتكون عندي فلويد او سيلز او ممكن يكون تيومر كمان، بس عندي البرونكاي زي ما هي واضحه بالكامل، فتعمل لي ساينس واضحه جدا اسمها اير برونكيوجرام. طب حاجه تانية تاكد لي ان انا جوه لانج باترن او الفيلر لانج باترن، ان انا اشوف لوب كامل من اللانج هو اللي افكتد. انا عندي لوب افكتد، نفس الكلام التاني هنا لوب افكتد، ويعمل لي بوردر افيسمنت مع الهارت او مع اللانج او مع البلاد فيزلز او مع الديافرام، يعني اشوفه كانه مغطي جزء تاني على من اجزاء اللانج. وانا بقول اللي بيفرق كل لانج باترن من التاني انه خصوصا الالفولار لانج باترن اوضحهم، وان الاوباسيتي بتاعت اللانج، الباك جراوند، الصوره العامه لللانج يا شباب
بتتحول للراديو اوبيك او الالفولار او الفلافي. يعني معنى كده ما بشوفش البلاكنس بتاع اللنج بالشكل الطبيعي، يبقى انا كده داخل الفولار لانج باترن. طب انا وصلت ان هو الفولار لانج باترن، ابدا افسره ازاي؟ ابدا اشوف الديفرنشال دياجنوز، لان انا كواحد راديولوجيست هبدا افسره عن طريق ان انا اقول ديفرنشال دياجنوز عندي، وبالتالي فانا هبدا اقول الالفولار لانج باترن بسميه ويت لانج. ويت لانج يعني انا افتح الدرج بتاعي بتاع الديفرنشال دياجنوز واقول الويت لانج دي هل ممكن يكون ايه، وعلى حسب الكيس هيستوري ابدا افسره من خلال الكيس هيستوري. بمعنى ان ممكن يكون ووتر، وبالتالي فممكن تكون بالمونر ايديما سواء كارديوجينيك او نون كارديوجينيك، وابدا اشوف الهارت عندي. ممكن تكون اوديما لاسباب تانية مختلفه، لنوروجينيك اوديما او زي ما قلنا كارديوجينيك اوديما او نون كارديوجينيك بالمونر اوديما. ممكن تكون تيومر التي، واشهرهم الايه الالفولار كارسينوما سواء في الدوج او في الكات. ممكن تكون ليبيد نمونيا ال، ممكن يكون اندر انفليتد، وممكن يكون عندي اتليكتسس. فلازم برضو اعرف ان الويت لانج دي بدات تبقى ووتر اوديما تيومر ليبيد اندر انفليتد. ممكن تكون نيوروجينيك، حيوان عنده صرع وسجر، فابدا اشوف الديستريبيوشن بتاعها فين. او ممكن تكون جانك عندي ان انا الاقيها نمونيا مع هيموراجيك او كونتيوجن اللي هي في حالات التراوما. طب انا وصلت لمرحله ان انا خلاص عرفت الديستريبيوشن بتاعي، عرفت انها موجوده كرينيال وموجوده اكثر فنترال. الافكشن عندي او الليجنز موجود في الفنترال بارت بتاع اللنج. لو انا هقسم الثوركس عندي كرينيال ميدل كودال، وبعد كده عندي دورزال وفنترال. طب الليجنز هل هو موجود دورزال ولا فنترال؟ لا، موجود فنترال. نفس الكلام موجود فنترال، موجود كرينيال او كودال، بس اهم شيء ان هو فنترال. وبالتالي انا اوصل للتشخيص بتاعي هنا ان هيكون عندي اكيد اسبيريشن او برونكونومونيا، طالما انا شفت عندي الفولار لانج باترن، شفت عندي اير برونكوجرام، شفت الديستريبيوشن موجود كرينيال او كودال، بس الاكثرهم او الحاجه اللي تاكد لي اكتر ان هو فنترال نازل مع الجرافيتي. وبالتالي فانا ابقى كده دخلت في التشخيص بتاعي الاولاني اللي هو الاسبيريشن نمونيا، واتمنى تكون واضح. او بكتيريا، محدش بعد كده يقول لي ايه الفرق ما بينهم لان واحده بتوصل للثانيه. طب لا، ده انا عندي جزء تاني ممكن يكون الفولار لانج باترن وشايف اير برونكوجرام وشايف لوبر ساين وبوردر افيسمنت، بس المشكله عندي ان الافكشن كله او الليجنز الديستريبيوشن بتاعه ما بقاش يا دكتور احمد دلوقتي عندي كرينيال ولا كودال، مش موجود فنترال، لا ده موجود كودو دورزال، وممكن يكون بايلاترال. بس الفكره عندي هنا ان الهارت كبير. الهارت لو هنبدا نبص له في الصوره اللي قبليها بقيس ممكن يكون 3 أو 3.5 انتركوستال سبيس، ومفيش برود بيزد كونتاكت مع الهارت. التراكيه نورمال، لكن في حاله زي كده اشوف التراكيه عندي دورزال ديفيتد، في دورزال اليفيشن في التراكيه. في الهارت سايز نفسه لو هنبدا نقيسه ونشوف الهارت بعد كده ان شاء الله، هلاقي الهارت سايز عندي بقى انكريزد في السايز، بقى عندي فيه برود بيزد، بقى فيه ليفيشن في التراكيه، وكمان في تشينجز في اللنج عندي كودال ودورزال، وهو ده اللي يهمني. فانا عندي كده كارديوجينيك بالمونري اوديما، والكارديوجينيك بالمونري اوديما تقول لي ان انا عندي كاردياك ديزيز، وابدا اشوف ان انا الكاردياك ديزيز ده طالما عندي كارديوجينيك بالمونري اوديما كاردياك ديزيز ليفت اتريال انلارجمنت، الاقي في عندي بوردر افيسمنت هنا، وفي البوردر دبل ساينس ما بين البرونكاي، والاقي عندي هنا الليفت اتريم از انلارج، الاقي البلمونري بلاد فيزلز عندي انلارج، يبقى انا الاكسبليند تشينجز هنا كودو دورزال دي كارديوجينيك بالمونري اوديما نتيجة لكونجستيف هارت فيلير وليفت اتريال انلارجمنت. يبقى المرحلة الثانية من الالفولار لانج باترن انه ممكن يكون اوديما. المرحلة الأولى كان الديستريبيوشن اسبيريشن او برونكونومونيا، وعرفناها انها تكون موجودة كرينيال او كودال، بس الشيء الأساسي انها فنترال ديستريبيوتد. طب تلاقي التشينجز دي هي بس بقت موجودة كودال اند دورزال، يبقى انا وصلت كده لاوديما. الفرق بين انها تكون كارديوجينيك او نون كارديوجينيك الهارت، السايز بتاع الهارت. وطبعا قبل كل ده في واحد يقول لي يا دكتور احمد انا مبسوط من الاشعه وكل حاجه، بس حقيقي ما انا ممكن هعرف بالاسكولتيشن.
الهارت مارمر، او يكون في سيستوليك او دايستوليك، او تشينجز في ان انت تسمع الهارت وتلاقي الهارت نفسه في مشكله، يبقى انت بتعمل اكسبلينيشن ان التشينجز اللي عندك دي مش برونكونومونيا، التشينجز اللي عندك دي كارديوجينيك بالمونري اوديما، ويبقى احنا وصلنا للمرحله الثانيه من البيري هايلر الفولار اوباسيتي از كارديوجينيك بالمونري اوديما. لا ده في بعض التشينجز اشوفها الفولار لانج باترن بس الاقيها ديستريبيوتد بايلاترال، والاقيها ديفيوز واخده اللنج كله بايلاترال. ممكن الاقي فيه تشينجز من خارج اللنج ككونتيوجن، او الحيوان ده كان فيه هيت باي كار، او في بعض الانفيزيما موجوده على الثوراسيك كول، او ممكن يكون في رابشر دريب، او ممكن يكون الحيوان ده عنده كواكيلوباتي ديس اوردرز، البي تي والبي بي تي بتاعه بايظ خالص. فيبقى انا وصلت لمرحله ان لما الاقي التشينجز او الالفيرال لانج باترن الفلافي ابيرنس موجود بايلاترال سيمتريكال، يبقى انا وصلت كده لنون كارديوجينيك بالمونري اوديما. واسبابها حقيقي كتيره جدا، ممكن تكون واحده من اسبابها الهيموريج، او الديك اللي هو الديسيمينيتد انترافاسكولار كواجولوباتي، او بعض الامراض الثانيه زي النيوروجينيك اوديما، او الانتوكسيكيشن، او احيانا بعض السيستميك انفكشن في حالات البنكرياتايتس، في حالات الفلويد اوفرلود، في حالات الاريتيشن. كتير جدا من حالات النون كارديوجينيك بالمونري اوديما، الاسفاكسيا، الانتوكسيكيشن، السموكينج، النير دراونينج، كلها حاجات حقيقي لو فتحت انت لو فتحت انت الصندوق بتاع الديفرنشال دياجنوزس هتقدر توصل للتشخيص بتاعك بشكل مظبوط لو عرفت بس الديستريبيوشن عامل ازاي. طب لا ده انا في الفيرال لانج باتر تاني ممكن الاقيها عباره عن كونسوليديتد ماس وبقت موجوده وفوكالي ديستريبيوتد، بقى خلاص عندي انا ليجنز راوندد، ليه بوردرز، ليه لوبر ساين موجود بشكل مختلف، بس الديزيز ده او الليجنز ده مش موجود كرينيال، مش موجود فنترال، اصبح موجود كودال ودورزل وماس لايك ليجن في سبيس اوكيباينج ليجن. يبقى انت خلاص وصلت هنا مرحله من مراحل انت تتكلم على ماس او لانج ماس، وتاكد بنسبه 100% ان الاولد كات او الاولد دوكس دايما الكارسوجينيك تيومرز او الالفيرال كارسينوما كودالي اند دورزالي ديستريبيوتد. الميتاستاسيس ممكن يكون في اي حته، اما من خلال خبرتنا ومن خلال الحالات اللي شفناها كتير الليجنز نفسه البرايمري ليجنز نفسه بيبقى موجود دايما كودال وكودو دورزال، او ممكن يكون موجود حوالين الهايلر ريجون لو التيومر برضو موجود في منطقه ايه، منطقه البيري هايلر ريجون لو هو اوريجينيتد من الايه، من الليمف نودز. فانا كده بتكلم تاني هنا على ان ممكن يكون عندي تيومر، والتيومر زي ما قلت لحضراتكم التيومر المشهوره جدا في الدوج والكات هي الالفيرال كارسينوما او الادينيو كارسينوما. فانا هوصل من الالفيرال اوباسيتي اللي احنا اتكلمنا عنها ان انا اقول برونكونومونيا الديستريبيوشن بتاعها كرينيال او كودال، الاقي فيها اير برونكوجرام، الاقي فيه لوبر ساين، الاقي فيه بوردر افيسمنت، والكلينيكال هيستوري هتساعدني كتير جدا ان يكون في جراديوال راديوجرافيك ريزوليوشن. طب لو هو بالمونري هيموريج او انتكسوكيشن او حاله من حالات النون كارديوجينيك بالمونري ايديما عموما، هتلاقي التشينجز عندك بايلاترال سيمتريكال واخده كل انحاء اللنج او اجزاء منها ولكن بايلاترال، وممكن الكيس هيستوري تدل عنك على نير دراونينج، على سيجرز، على انتوكسيكيشن، ديك، امراض الكدني، امراض البنكرياس، فلويد اوفرلود، كلها حاجات تؤدي الى نون كارديوجينيك بالمونري اوديما وبايلاترال ديستريبيوشن للالفيرال لانج باتر. اما الالفيرال لانج باتر لو هو ديستريبيوتد كرينيالي او كودالي وفنترال يبقى انا في برونكونومونيا. لا ده ماس يبقى انا في حاله من حالات التيومر، ممكن طبعا يكون جرانيلوما، ممكن يكون ابسس، ممكن يكون هيماتوما لو هو ماس لايك ليجن، وكيل يبقى انا محتاج فارزر دايجنوزس. طب ازاي في ناس كتيره جدا في الامرجنسي سيتويشن بتتلخبط ما بين الكارديوجينيك بالمونري اوديما والنون كارديوجينيك بالمونري اوديما؟
اللي هيفصل ما بينهم. اكيد طبعا انا واحد كراديولوجيست بشتغل على الصورة بتاعتي او على الايمج، لكن انت كدكتور موجود في عيادة اللي بيفصل ما بينهم الكلينيكال اكزامينيشن، الهارت اسكولتيشن، الكلينيكال هيستوري المظبوطة، وبعد كده بتاخد الصورة بتاعتك وتشوف ايه هو، ليه الديستريبيوشن ده موافق تماما ان يكون كارديوجينيك بالمونري اديما وليست نون كارديوجينيك بالمونري اديما. كارديوجينيك بالمونري اديما نتيجة الكونجستيف هارت فيلير لاسباب عديدة. ايه هي؟ بص للتراكية، التراكية دورزلي اليفيتد، الهارت از enlarged in size، واخد 1 2 3 4 ونص او 5 كمان intercostal space، عندي برود بيس كونتاكت مع الاسترنم، عندي elevation في التراكية، عندي لوس في الكاردياك ويست، عندي الكونتور او المارجنز بتاعت الميترال فالف اختفت بالكامل، وبقى عندي ميترال فالف اوباسيتي موجودة كأنها زي سبيس اوكوباينج ليجن. ولو عملت الفنترودورزال فيو بتاعك هتشوف الدبل ساينس ما بين البرونكاي، وهتشوف الاوباسيتي بتاعت اللنج موجوده كودال ودورزال، واللي ياكد لي اكتر ان انا في حاله كونجستيف هارت فيلير نتيجه اللي ليفت اتري انلارجمنت اركز على البلاد فيزلز. هتلاقي عندك ايه؟ الفين اكبر من الارتري او البلاد فيزلز عموما بتبقى كونجستد، وهنا يبان الاوباسيتي اللي عندي دي كارديوجينيك بالمونري اديما. طب نون كارديوجينيك بالمونري اديما هتلاقي الهارت عندك small in size او نورمال، ولكن الأديمة او الاوباسيتي لو هنبص كده ايه الفرق ما بينهم، ده نوعا ما نورمال لانج، ادي الاوباسيتي بتاعت اللانج، النورمال راديوليوسنسي بتاعت اللانج. لكن لما يختفي البلاكنس ابيرنس بتاع اللانج ووصلت للفلافي او الالفولار تشينجز، يبان في الفولار لانج باترن، وطالما هو بايلاترال وديستريبيوتد بايلاترالي يبقى كده وصلت لمرحله من مراحل النون كارديوجينيك بالمونر اديما، اللي ممكن تكون لاكيوت ريسبيراتوري ديستريس سندروم، ديك، نير تراونينج، سموكينج، سيبسس، تراوما، ثرومب امبليزم، واي حاله من الحالات اللي تؤدي الى نون كارديوجينيك بالمونر اديما، ودي الاقيها بورلي او ديليد دايوريتيك ريسبونس بخلاف الكونجستيف هارت فيلير والليفت اتريال انلارجمنت، واتمنى تكون واضحه. طب ده في امراض تانية اللي تكون شبيهه للالفيرال لانج باترن وبنتجاهلها وموجوده في الليتريتشر وبدات تظهر بشكل كبير، زي حاله من الحالات اللي بنشوف فيها الديستريبيوشن بتاع الالفيرال لانج باترن كان او بيبقى موجود بايلاترال سيفير، واخد ساند لايك ابيرنس او ساند ستروم لانج باترن بمعنى اصح، وده احنا بنسميه الفيلار مايكروليسيازيس او بالمونري اوسيفيكيشن نتيجه للكورتيكوستيرويد ثيرابي او الادمنستريشن المستمر والنون كنترولد ادمنستريشن للكورتيكوستيرويد، والاقي اللنج اتحولت كانها كالسيفايد لنج او الفيرال لانج باترن بايلاترالي، لكن مفيش هنا اللارج هارت، مفيش ماس. بشوف هنا الليفت اترم عندي مكان الليفت اترم طبيعي، مفيش اللارج بلاد فيزلز، لكن اللنج اتحولت عندي الى interstitial alveolar opacity مع بعضيهم، واخده شكل مميز جدا بنسميه ساند ستروم، وده بيكون في حالات المايكرو الالفولار مايكرورسيازيس. ناخد بالنا ان في حالات من حالات الهايبر كالسيميا ممكن تعمل لي حاجات زي كده، حالات المالجنسي او الميتاستاسيس، لكن حقيقي ان ديولز في حالات الميتاستاسيس او في حالات الهايبر كالسيميا ما بتبقاش شكل الكاركترستيك قوي او التيبيكال فيتشرز للساند ستروم اللي موجود في الالفولار مايكروليسيازيس، واشكاله متعدده وبنشوف صوره كتيره جدا دلوقتي في الليتريتشر وفي الحالات اللي بتوصل لنا كسكند اوبينيون او فيرست اوبينيون كيسز. فانا حبيت اعرضها ليكم بحيث الناس اللي بتشوفها بره يكون عندها ديفرنشال دياجنوزيس جديد. وبالتالي فلو هبدا الخص الكلام ده، ان انا لما يبقى عندي الفيرال لانج باترن ابص في الاول هل هو كرينيال ولا كودل، هل هو فنترال ولا دورزل. طب لو كرينيال وفنترال يبقى انا بتكلم على برونكونومونيا طالما الديستريبيوشن عندي كرينيال وفنترال، او ممكن تكون اسبيريشن نمونيا، او اخد بالي جدا في حالات الافيوجن واللارج بريد دوجز ان ممكن يكون تورشن، وركز جدا لو هو لارج بريد دوج يبقى رايت ميدل لانج لوب لو كان التورشن موجود، ولو كان سمول دوجز او كات هلاقيه التورشن عندي موجود في الليفت كرينيال لانج لوب. لا ده التشينجز او الالفولار تشينجز موجوده بالكامل كودو دورزل،
يبقى انا عندي حاله من حالات الكارديوجينيك بالمونر اديما او نون كارديوجينيك بالمونر اديما، او ممكن يكون اميون ميدييتد، او طبعا زي ما قلت لحضراتكم لو هي ماس او سبيس اوكوباينج ليجن ممكن تكون برايمري نيوبليجيا. والتشخيص والفارزر ستيبس بتعتمد على ان انا ابص فين واشوف الليجنز بتاعي فين. بمعنى لو انا شفت الفلر لانج باترن، كلاودي باترن، والايتو كرينيال وفنترال، يبقى انا اسبيريشن نمونيا. يبقى على طول عيني تبدا تروح على طول اعمل تشيك لمين؟ ابص للاسوفاجس، ابص فيه فورم بودي، في هيستوري فورم بودي اساسا. الحيوان ده لا كبير في السن، لابرادور او ريتريفر او في ريسبيراتوري ساينس جايه من اللارنكس، هل هو عنده لارنجال باراليسيس؟ يبقى ممكن تفسر لي الاسبيريشن نمونيا. لا ده انا ممكن اكون عندي كلاودي الفرال لانج باترن وموجود بيري هايلر، يبقى انا بتكلم كده على كارديوجينيك بالمونر اديما. اعمل تشيك على طول لمين؟ للهارت، واشوف البلاد فيزلز. لا ده انا لقيت الفلافي او الالفيولار لانج باترن ده كودو دورزل او ديفيوز. لو هو ديفيوز يبقى اعمل تشيك على طول للهيستوري، سواء كان تراوما او الكتريكتيك شوك اللي هي كل اسباب النون كارديوجينيك بالمونري وديما. لا كودو دورزل يبقى انا عندي تشينجز ممكن تكون مع السكند برونكاي، يبقى انا في هارت وورم ديزيز ولازم اعمل تشيك لللانج بلاد فيزلز والسايز بتاع الهارت، وابص على المين بالمونري ارتري او البالمونري بلاد فيزلز. شيء تاني مختلف خالص عن الالفيولار لانج باترن، لو احنا كده خلصنا الالفيولار لانج باترن، وهو الكرونيك برونكايتس او البرونكيال لانج باترن. طب هشوفه ازاي البرونكيال لانج باترن ده؟ بشوف ان اللانج بتحافظ على الاوباسيتي بتاعتها اللي هو البلاكنس الباك جراوند، لكن الشيء البرودومينانت فيها ان بدأ يظهر عندي ترام لاينز، وبدأ يظهر عندي دوناتس، بدأ يظهر عندي البرونكاي نفسها بدأت تبقى كأنها زي خطوط القطر، وبدأ يظهر عندي الراوندد ابيرانس بتاع الدوناتس اللي هي السيركل او الرينج بتاعه الايه البرونكاي. طب ما احنا ده كله عارفينه دكتور احمد، وعارفين الكرونيك برونكايتس بيجي لنا ازاي وبنتعامل معاه ازاي. الفرق ايه بقى في حالات الامرجنسي؟ في حالات الامرجنسي لازم نبدا اعرف اذا كان الحاله جايه لي كرونيك برونكايتس ولا فلاين ازمه. طب هي كرونيك برونكايتس هتلاقي عندك التشينجز عباره عن ديفيوز برونكيال تشينجز، هلاقي الترام لاينز، هلاقي التراك، هلاقي الرينج باترن، هلاقي الدوناتس، هلاقي البرونكيال وول سيكنينج، لكن عمرك ما هتلاقي اللنج فوليوم انكريزد زي في الحالات دي كده، ان حجم اللنج يبدا يتمدد ويزيد عندي الثوركس فوليوم. مش هلاقي فيه هايبر انفليشن، يعني الحيوان عمال ياخد هواء وما بيطلعش منه. هلاقي التشينجز عندي كلها دي عباره عن كرونيك. لو اختلف الكلام ده ولقيت الكات بتاخد الريسبيراتوري ستريس اللي هو مميز جدا في حالات الفلاين ازمه، ان الاقي عندي بالمونري هايبرتنشن، الاقي عندي برونكيال لانج باترن، الاقي الديافرام از فلاتند، الاقي في انكريز في الفوليوم بتاع اللانج، في سيفير وايدنينج في الانتركوستال سبيس. ده انت كمان حالات الكات اللي في الازمه بيحصل فيها رابشر في الريبس وتعمل لي كالس فورميشن، الناس احيانا بتشخصها كانها تراوما او بتشخصها كانها هيت باي كار، وهي بتبقى عباره عن حقيقي ازمه مع رابشرد او بروكن ريب. ولو هنبص في الليتريتشر 60% من حالات الازمه كانت بيبقى معاها accompanied by chronic rupture او chronic fracture في الريبس. وبالتالي كل التشينجز دي اللي تقول لي ان انا عندي air trapping، ان انا عندي هواء داخل الالفيولاي، في برونكيال باترن، في اير ترابنج، في وايدنينج في الانتركوستال سبيس، في هايبر انفليشن، فلاتن دايفرام، جاس في الاستومك، جاس في الاسوفاجس. ده كله ده ايروفاجيا سكندري لفلاين ازمه، ودي اتعامل معاها معامله غير الفلاين الكرونيك برونكايتس بالكامل. لا ده في حالات هنبدا نشوفها هي عباره عن فلاين ازمه، لكن بتبقى كومبليكيتد ببرونكونومونيا. بمعنى اي حد هيشوف صوره زي دي في الفيلد او في الامرجنسي سيتويشن عنده، هيبدا يقول زي اطبق اللي اتفقنا عليه مع دكتور احمد، ان انا عندي انكريس في اللنج فوليوم،
عندي widened intercostal space، المسافة ما بين السبيسز بتاعة الريبس زايدة، يبقى أنا عندي air trapping. عندي severe bronchial changes، severe bronchial thickening، irregular. شايف البرونكاي حتى البريفري، شايف الدونتس. طب ايه اللي زاد عندي هنا؟ زاد عندي هنا ان الحالة دي مش راضية تستجيب لأي علاج، الحالة دي كمان بتسوء. طب ايه اللي حصل؟ ايه الماتيريالز وايه الاوباسيتي الكتيره جدا المنتشره؟ هل الحاله عندها كارسينوما؟ هل ميتاستاسيس؟ لا، ده كل ده الساينس دي بتقول لي انها ازمه. طب ايه اللي زاد؟ زاد ان السكريشنز اللي موجوده في البرونكاي مش راضيه تطلع لبره، وبالتالي فبيحصل عندي حاجه اسمها برونكيال بلاجنج سكريشن. البلاج يبدا يتكون عندي السكريشن داخل البرونكاي، وتبدا تعمل لي بيري برونكيال كافنج، وتعمل لي اوباسيتي جوه البرونكاي وحواليها بيري برونكيال برونكاي، ويبقى انا عندي اكيوت ازمه ويز بلاجنج اند اتلكتسس. ودي حقيقي ناس كتير جدا بتشخصها كانها تيومر او ماس، ويبقى الكات عندي فيها ازمه ومش موجود خالص ايه موضوع الماس او الميتاستاسيس. لا، ده في حالات تاني من حالات الامرجنسي في البرونكيال كيسز اللي بيكون عندي فيه اير ليك لايك سندروم، وده موجود. ايه حكايته ده؟ ان انا الاقي فيه نتيجة للسيفير كاف والرابشرد برونكاي ان يبدأ يظهر عندي اير وهواء موجود داخل الميدياستاينم. طب فين هو الميدياستاينم ده؟ انا عندي كرينيال ميدياستاينم، عندي ميدل ميدياستاينم، عندي كودال ميدياستاينم. المفروض الثلاثة ما اشوفهمش، بس انا عارف مكانهم، اللي هو التجويف اللي بيمشي فيه البلاد فيزز، الموجود فيه الهارت، الموجود فيه الكودال فينا كافا. طب اللي معنى كده ان انا لما اشوف الكرينيال فينا كافا والبراكيوسيفاليك ترانك لما اشوفهم يبقى دي حاجه مش طبيعيه. نفس الكلام هنا، انا شايف التراكيه بس شايف هنا تراكيال سترايب ساين، وشايف عندي هنا جاز موجود ديستريبيوتد مش داخل اللنج ولا البلور كافيتي، الجاز ده موجود داخل الميدياستاينم. طب ايه اللي حصل؟ اللي حصل عندي هنا حاجه اسمها ماكلينج افكت. ايه الماكلينج افكت ده؟ ان الحيوانات او البني ادمين نتيجه للازمه او الكرونيك كف بيحصل كف سيفير ويحصل رابشر للسمول الفولاي، الهواء ما بيخرجش داخل البلورال كافيتي، بيمشي مع الوول بتاع البرونكاي ويستمر قدام لحد ما يوصل للميدياستاينم، ويعمل لي حاجه اسمها اير ليك سندروم نتيجه لرابشرد برونكاي وكرونيك كاف، ويبقى الحاله اساسها ازمه او كرونيك برونكايتس بس عملت لي بنويمو ميدياستاينم، يعني هواء او اير ليك سندروم داخل الميدياستاينم نتيجه لكرونيك كاف، وتبقى الحاله تتعالج معالجه برونكايتس وليس سيرجن نتيجه لان الديفرنشال دياجنوز عندي هنا ايه؟ اي واحد تاني ممكن يقول انا عندي هواء داخل الميدياستاينم، ده انا هفتح هشوف التراكيه حصل لها ربشه، او الاسوفاجس حصل له فتير، او ودي بقى الهواء اللي موجود هنا نتيجه فقط لبرونكايتس او ازمه مع ماكلينج افكت وبنويموديستاينم سكندري تو برونكايتس. زيها بالظبط حالات التراوما، الفرق ما بينهم ان انا الحاله الاولانيه لو هبص ليها ما عنديش اي رابشرد ريبس، ما عنديش سوفت تيشو سويلنج، ما عنديش انفيزيما، ما عنديش بروكن ستيرنم، ما عنديش اي شيء يدل على التراوما. لكن الفرق ما بينها وبين حالات التراوما هتلاقي في سبكوتينس انفيزيما، ممكن تلاقي في وونز او في انفيزيما حوالين المانديبولار اريا او اللارynx او بايت، وبالتالي اي بايت في السبكوتينس تيشو يا شباب دايما مصاحب معاه دايما مع بنويموديستاينم، يعني الحاله دي تروماتيك بنويموديستاينم، اما الحاله دي ماكلينج افكت او بنويموديستاينم سكندري تو كرونيك برونكايتس. نفس الكلام هنا، الاقي في عندي جاز في السبكوتينيوس تيشو، ممكن يكون كل ده بيقول لي ان في عندي رابشرد تراكيه او رابشرد لارينكس او تير او ووند هو اللي سبب ليا الانفيزيما والجاز اللي داخل الميدياستاينم، بدليل ان انا شايف ايه؟ شايف كل الوول بتاع التراكيه، شايف الكرينيال فينا كافا نتيجه للبايت. ويبقى كده خلصنا مين؟ الجزء الثاني وهو البرونكيال لانج باترن في حالات الامرجنسي ايه؟ حالات الامرجنسي سيتويشن. الباترن الثالث هو الفاسكولار لانج باترن.
ايه الفاسكولار لانج باترن ده؟ ان انا اشوف الحاجه البريدومينانت واللي واضحه جدا في الثوركس عندي، ان يكون البلاد فيزلز هو اللي اللارج. طب ايه هو؟ هبدا افسره ازاي في الاول؟ تعال نفسره عن طريق لو كان اللارجمنت ده في الفين. ما احنا عارفين بقى من النورمال، وهنعيد ان شاء الله النورمال والاب نورمال مع بعض، ان انا عندي هنا في الاول خالص الارتري، بعد كده وسطيهم البرونكاي، بعد كده اللي بعديهم الفين. طب ده لو الفين ده هو اللارجد، يبقى الديفرنشال دياجنوز هيختلف بالكامل معايا من هل هو رايت سايدد كونجستيف هارت فيلير او هو ليفت سايدد كونجستيف هارت فيلير، هل هي الاديمه دي نتيجه اللي ايه؟ هل هي برونكونومونيا، هل هي نون كارديوجينيك بالمون اديمه ولا كارديوجينيك. وطبعا هيحكم معايا بالكامل الكيس هيستوري، هيحكم معايا بالكامل الاسكالتيشن، واللي اهم من ده كله بص السايز بتاع الهارت، بص الويتس بتاع الهارت. عندي هنا اكتر من 4 أو 4.5 انتركوستال سبيس، برود بيس كونتاكت، elevation في التراكية، ميترال فالف، كارديوجينيك بالمونر اديما. واللي يميزها لي اكتر الفاسكولار لانج باترن بقى ان انا عندي الفين از enlarged، وبالتالي لما الفين يبقى enlarged يبقى انا في ليفت سايدد هارت فيلير او كونجستيف هارت فيلير نتيجه ل ليفت اتريال اندو كارديوزس او اكوايرد كاردياك ديزيز. طبعا ممكن يكون نتيجه لامراض ثانيه زي ايرلي على حسب الايج بتاع الدوج، ممكن يكون عندي بي دي اي او فيرتبرال سيستم ديفكت في الايرلي ستيجز، او دايليتد كارديوميوباثي دي سي ام، او هايبرتروفيك لو كان كات. بيختلف من حاله لحاله ومن سبيسيس لاخر على حسب الساينس اللي انا هشوفها. طب لو كان اللارج ستراكشر عندي ارتري وليس فين، احنا اتفقنا ان اللي من الخارج بيبقى الارتري، اللي في النص البرونكاي، والداخلي بيبقى الفين. لا انا لقيت اللارجمنت عندي على الارتري، اللارجمنت هو الخارجي، وكمان واخد تورتوس شيب متعرج كده، والهارت از اللارج، والبلاد فيزلز زي ما انت شايف كده سيفيرلي اللارج. ده انا ممكن كمان على الفنترودورزال فيو الاقي في بعض الحالات الاقي فيها اللارجمنت عند المين بالمونري ارتري، والاقي الرايت سايد بتاع الهارت هي اللي بروميننت اكتر من الليفت. يبقى انت كده بتتكلم في هارت وورم ديزيز لو الحيوان سواء كان يونج ايجد او حتى اولد ايجد كيسز، لان انا بتكلم هنا على تورتوس شيب من البلمونري ارتريز، برونكو انترستيشال لانج باترن. اديك شايف التورتوس شيب اللي هو شكل المتعرج بتاع البلاد فيزلز نتيجه لوجود مين؟ الهارت وورم ديزيز. طب لا ده يونج ايجد دوج ولسه مولود وعنده الساينس ده، فكر على طول في اوفر سيركيوليشن نتيجه لايه؟ لليفت شنط، ليفت تو رايت شنط بي دي اي. او لو هو لارج بريد دوجز وحاله كبيره في السن وفيها نفس الاعراض دي، يبقى لازم افكر في حاجه تانية. ممكن يكون عندي بالمونري هايبرتنشن نتيجه لبرايمري لانج ديزيز زي في الويست في حالات الايديوباثيك بالمونري فايبروزس، او ممكن يكون نتيجه للثرومبو امبليزم، او لي زي ما قلنا في حالات اللانج وورم ديزيز. ده انت كمان في حالات الهارت وورم ممكن تلاقي عندك اللارجمنت في الرايت سايد واللارجد فينا كافا واسايتس، ولو عملت سكان للابدومن كمان عندك هتلاقي فيه فلويد، وكل ده ممكن يكون سببه هارت وورم واللارجد فنتريكل، ويعمل لك سيركيوليشن يتلخبط معانا بالكامل نتيجه للورم، ويعمل لي كونجستيف هارت فيلير واسايتس داخل الابدومين وباللورال افيوجن زائد اللارجمنت في الرايت سايد في حالات الهارت وورم ديزيزز. طب لا حالات تانية ابدا اشوف ان انا يكون عندي الفنترودورزال فيو واشوف الالارجمنت في البلاد فيزلز، البريدوميننت شيب في الالارجمنت بتاع البلاد فيزلز عندي مستوى من الساعة 12 للساعة 1، يعني عندي المين بالمونري ارتري. ولو هبص على الالارجمنت مش من الطبيعي خالص ان انا اشوف انفيرتد دي شيب كده للهارت، الاقي الهارت اتحولت لشكل الدي شيب، والاقي فيه الالارجمنت موجود على الرايت سايد، والبالجنج عندي موجود عند مستوى 12 ل 1 كلوك، يبقى ده مستوى المين بالمونري ارتري. طب زاد ده ليه؟ وفي بعض البرونكو انترستيشال باترن في اللنج، يبقى انت كده اتحولت لساينس اوف لو هو يونج ايج دوج ممكن يكون بشكل كبير جدا في حالات البلمونري ستينوزس. زي ما وضحت لحضراتكم بعض البلمونري تشينجز الاقيها في الادلت دوجز، الاقي الهارت از enlarged
الاقي المين انلارجمنت اكتر على مستوى الرايت فنتركل، الليفت اتريوم، المين بالمونري ارتري از اللارج. بعض الأديمة موجودة بايلاترال في اللنج بالشكل ده، بس مش قادر اقول هل هو congestive heart failure ليفت سايد، هل هو رايت سايد congestive heart failure. والحالة دي من الحالات المتعبة جدا في الفيلد، ودي من حالات الايه البلمونري هايبرتنشن نتيجة بقى لأسباب كتيرة جدا، اللي ممكن تكون لنون كارديوجينيك بالمونري اديما، او ممكن تكون نتيجة للانج وورم او هارت وورم، او اسباب مشاكل في اللنج اكتر منها في الهارت، وبتؤدي الى زياده الهايبرتنشن او زياده الضغط من اللنج على البلاد فيزلز، ويعمل لي انلارجمنت في الهارت على مستوى المين بالمونري ارتري والرايت سايد بتاع الهارت. ودي من حاله من حالات البلمونري هايبرتنشن. لا ده انا ممكن الاقي بعض الحالات ان الاقي الفين والارتري اللارجد، الفين والارتري اللارجد، الاقي البرونكو انترستيشال باترن موجود لكن الفين والارتري هم الارلارج. احنا خدنا حالات الفين لما يكون اللارج كونجستيف هارت فيلير، ليفت اتري اللارجمنت. الرايت الارتري از اللارج، لو كان يانج دوج يبقى انا عندي بالمونري ستينوزس، لو كان يانج دوج يبقى انا عندي بالمونري ستينوزس. لو كان ادلت او ميدل ايجد يبقى انا ممكن بتكلم في حاله من حالات ايه حاله من حالات اللانج وورم ديزيزز او البلمونري هايبرتنشن. لا ده الارتري والفين هما الاثنين بقوا لارج، يبقى انا كده دخلت في حاله من حالات الليفت تو رايت شنت، او ممكن تكون البي دي اي. اسباب البي دي اي البيتنت داكتس ارتريوزس، الفيرتيكولار فنتريكولار سيبتر ديفكت، بريفرال ارتيريوفينوس فيستولا، الكارديوميوباثي بالكامل، والميترال فالف انسفشنسي، والهارت وورم ديزيز. حقيقي انت مجرد ما بتشوف ان اللارجمنت على مستوى البلاد فيزلز اكيد بتعرف ان المشكله عندي سيركيولاتوري هارت ديزيز، وابدا اقرا الحاله من بدايتها، من الايج، من السبيسيس، وابدا اشوف هي ماشيه في انهي اتجاه. يانج ايج افكر في شنط، افكر في غالبا بيبقى شنط، او لو هو على حسب بقى دوبرمان او كات، ابدا اشوف اذا الحاله دخلت في دي سي ام او اتش سي ام. لا ده في بعض الحالات ممكن اشوفها وابدا اقرر ان البلاد فيزلز عندي سمول ان سايز والهارت از سمول، يبقى انت كده دخلت في ان الهارت لما يبقى سمول والبلاد فيزلز بتبقى سمول، يبقى انا كده دخلت في شوك وهايبوفوليميا نتيجة بقى رابشر ديسبلين، هيمو ابدومون، هيمو سوركس، تراوما. ودي واحدة حقيقي من الحالات اللي لازم ناخد بالنا جدا منها في الفيد، لان احيانا الشوك بتؤدي الى الديس وابقى انا مش واخد بالي وعمال اعالج الحاله كانه فراكشر، ولكن يبقى مصاحب بشوك، ويبقى الشوك هي البرايمري مش بيبقى السبب الديس، يعني البرايمري بيبقى الشوك وليس الفراكشر. انتبه جدا في لو الحيوان سمول ان سايز وشفت البلاد فيزلز صغيره والهارت بيبقى ليه بعض الميس شيب، هنتكلم عنها ان شاء الله في امراض الهارت ديزيز بالتفاصيل. فابدا ممكن برضه افكر في رايت تو ليفت شانت او التيترولوجي اوف فالوت. في بعض الحالات كده بلاقي ان فيها في السبتر برضه في الفنتريكولار سيبتر ديفكت الاقي الارتري والفين سمول ان سايز. اخد بالي جدا ان انا مفرق ما بين لما يبقى اللنج فيها الراديولوسنسي بالشكل ده والهارت سمول ان سايز والبلمونري بلاد فيزلز سمول ان سايز، ما اقولش ان ده عندي بنويموثوركس، لان اللنج هنا الاوباسيتي بتاعتها بتقل، لان البنويموثوركس او الجاز اللي بيبقى موجود داخل اللنج البلورال كافيتي في حالات التراوما او في حالات السبونتونيوس بنويموثوركس بيبقى ليه اسبابه المختلفه الثانيه خالص، بيبقى بقى نتيجه بيعمل لي شكل مختلف، بيبقى عندي elevation في الهارت، centralization في الهارت، retraction في اللنج، في جاز موجود في البلورال كافيتي. ده مختلف بالكامل عن حالات الشوك او الهايبوفوليميك شوك او congenital heart diseases. طب لا ده بقى في عندي ساينس جميل جدا ومختلف خالص تاني اسمه vesicular lung pattern. vesicular lung pattern ايه الفيزيكولار لانج باترن ده؟ الفيزيكولار لانج باترن ان انا اشوف اللانج اتحول التيشو بتاعها بالكامل الى فيزيكال، خدت ستيبس لايك او فيزيكال لايك appearance
وبقى في اللارجمنت في اللوب بتاع اللنج بالكامل، لا انا قادر اشوف التيشو بتاع اللنج ولا قادر اعرف احدد البرونكاي ماشيه ازاي. غالبا وكلهم اللي شفتهم في حياتي كلهم من حالات اللنج لوب تورشن بيبقى معاها accompanied by pleural effusion. طب هل في الحاله دي فيها pleural effusion؟ بص شوف اللنج عامله ازاي، هتلاقي في فلويد موجود داخل اللنج، في ريتراكشن في اللنج لوب، ريتراكتد لنج لوب. طب ايه اللي يميز لي اكتر ان هو لنج لوب تورشن؟ الفيزيكال لايك ابييرنس، ان انا مش قادر اشوف البرونكاي بتاع ايه الرايت الليفت كرينيال لانج لوب في الحاله زي كده. وزي ما قلت لحضراتكم غالبا بشكل كبير جدا ان في حالات اللارج بريد دوجز بيبقى غالبا الرايت ميدل لانج لوب، وفي حالات السمول بريد دوجز والكاتس بيبقى الليفت كرينيال. هنا حاله استثنائيه شويه، كان لارج بريد دوج وكان التورشن عندي في الليفت كرينيال لانج لوب، وموجود عندي هنا شكل جميل جدا للبريفرال باند ساينس اللي بنشوفه في الالترا ساوند، ان الاقي بقى سكند بلورا او بلورال سبيس بالكامل بقى سكند سيفيرلي سكند وسيفير انكريس في الفوليوم، فيزيكال لايك ابييرنس، ابسنس في البرونكاي، بلورال افيوجن. التشخيص بتاعك سهل جدا في حالات زي كده، ان بيكون عندي لانج لوب تورشن. وفي حالات السي تي بتبقى جميله جدا ان انا اشوفه في السي تي، لان دي من الحالات حقيقي اللي محتاجه سي تي، لان الديسيجن عندي مش هفتح عمليه واعمل بناء فقط على الاكس راي زي كده، بلاقي البرونكاي وفي ابسنس للايه للبرونكيال لومن او البرونكيال باترن بيختفي عندي بالكامل هنا، والاقي اللنج اتحولت عندي لفيزيكال، اللنج اتحولت لفيزيكال. نفس الكلام هنا في السي تي، ادي عندي ده ترانسفيرز فيو في السي تي، والاقي هنا الديستريبيوشن بتاع البرونكاي بدل ما يبقى ده اتجاه للخارج بدا يبقى اتجاهه للداخل، وعندي انكريز، عندي بلورال افيوجن، عندي اب نورمال باترن او باس واي في البرونكاي واللنج بالكامل. الشكل بتاع الرايت ميدل لانج لوب بدل ما يبقى الايبكس بتاعته ناحيه البريفري بدا ياخد ناحيه الميدل، وده كله بسبب ايه؟ بسبب التورشن. نفس الكلام حاله هي من الحالات اللي الاقي فيها التراكيه، البرونكاي، البرونكوس بتاع الرايت سايد بتاع الليفت سايد، وبعد كده البرونكوس بتاع الرايت ميدل لانج لوب اختفى وما بداش يكمل معايا للاخر، والاقي اللانج اتحولت هنا لفيزيكال لايك ابييرنس. نفس الكلام هنا الاقي ايه؟ البرونكاي اختفت وبدا يبقى في سوفت تيشو اوباسيتي، في بلورال افيوجن. سي تي كيس هي نفس الحالات، الاقي في عندي افيوجن فلويد موجود في البلورال كافيتي، بريفرال باند ساين موجود هو عندي السكند بلورال وول، واللنج اتحولت بالكامل لهيباتلايزد لنج مع الفيزيكال لايك ابييرنس والبلورال افيوجن، اللي اكد لي حاله من حالات مين؟ اللنج لوب تورشن. واحده من اللنج باترن برضو اللي بنختلف عليها وبنشوفها كتير في الفيلد اللي هي ايه؟ الاستراكشرد او الانترستيشال لنج باترن. بس امتى يكون emergency وامتى يكون ان انا اقول ان هو ميتاستاسيس؟ لما يكون عندي في structured يعني ايه؟ يعني الاقي في نديولز بقت موجوده داخل اللنج، الاقي في عندي بقى في structured pattern و structured rounded area موجوده داخل اللنج، varied size distributed بجاي في جميع انحاء اللنج. يبقى انت كده بالكامل عندك ميتاستاسيس بقى نتيجه البرايمري لانج نيوبليجيا. ابدا ادور بقى اذا كانت اللانج نيوبليجيا دي البرايمري موجوده داخل اللانج، موجوده داخل بره الصدر، موجوده في البطن، موجوده في الانال ساك، موجوده في الثيرويد، موجوده في السكليت، او طبعا بعض الجيوغرافيك ديستريبيوشن لازم اخد بالي منها جدا في حالات مثلا زي في كندا او امريكا، زي في حالات ايه؟ الفانجل انفكشن. البارازيتيك جرانيولوما من النادر او بتعمل لي بعض الجرانيولوما، لكن ما بتبقاش ابدا بالشكل انها تكون مالتيبل وتعمل لي ايه الجرانيولوماتوز ابيرس الا لو كانت فعلا سيفير كيسز. عندي طبعا ديفرنشال دياجنوز ولازم اخد بالي منها، ان في بعض الحالات اللي زي كده ممكن تكون النديولز عندي مينرالايزد، ممكن تكون انسيدنتال زي في حالات البلمونري استيوما، ممكن يكون عندي ابسس، ممكن يكون عندي
اي بسويدو نوديولز، زي ممكن يكون اوفرلاب موجود من داخل البطن او من خارج البطن، زي في حالات المامري او الحلمات اللي موجوده في الحيوان تبقى ايه جايه وعامله لي سوبر امبوزيشن على على الثوراسيكول. دي كلها حاجه من الحاجات اللي لازم اخد بالي منها في الانتربريتيشن اوف ستراكشرد لانج باترن، اللي غالبا لما يكون ستراكشرد، لان النون ستراكشرد ده نوع تاني خالص. اما لو كان ستراكشرد فانا بتكلم هنا على بالمونري ميتاستاسيس في الغالب. واحده من الحالات اللي لازم اخد بالي منها ان في كتير جدا من الحالات ابقى شاكك ب 100% ان في عندي حاله زي كده، زي كان ميكسد بريد دوج وفي ليمنس، وموجود بشكل كبير جدا برايمري تيومر موجود في البون، لكن فشلنا او كانت الاكس راي حقيقي كانت السنسيتيفيتي بتاعها كان في سسبشن ان احنا نقول في بعض الاوباسيتي او النوديولز اللي موجوده. لكن بفضل في حالات لما يكون عندي بالمونري برايمري بون تيومر او تيومر موجود خارج الصدر، بفضل حقيقي ان انا انصح الاونر وهو ليه القرار الاخير ان الدياجنوستيك اكتر. لو ما شفتش في الاكس راي ده ما بيمنعش ان في مايكرو ميتاستاسيس، وبالتالي في حاله من حاله زي كده كان عنده ليمنس، كان موجود تيومر في الفيمر، والثوراسيك راديوجراف كانت نون سنسيتيف، ولكن السي تي طبعا هنا من الحاجات اللي تدللك وتبين لك قد ايه الميتاستاسيس موجود، لكن ما كانش ظاهر في الاكس راي، وبالتالي ده ما يمنعش الايه الايرلي مايكرو ميتاستاسيس او الميتاستاسيس ممكن يكون موجود، وما انا مش ما اقدرش برضو اشوفه بالتفاصيل الكامله في الاكس راي. الجزء الثاني اللي هنبدا نتكلم عليه ان شاء الله وهو الميدياستاينم. كلنا سمعنا عن الميدياستاينال ديزيزز وابدا افرقها ازاي، والانتراثوراسيك ماسس ووجودها فين. قبل ما نتكلم عن الميدياستاينم لازم نعرف الاناتوميكال فيتشرز بتاعته، ان انا عندي في كرينيال ميدياستاينم، ان انا عندي في ميدل ميدياستاينم، وفي عندي كودال ميدياستاينم. طبعا عندي في البارايتال لاير بتاعت الميدياستاينم، وفي عندي الفيسرال لاير بتاعت الميدياستاينم. كلهم دول انا بقول ان اللانج ليجنز او الميدياستاينال ليجنز اقدر افرقها سبجكتيفلي كده على حسب في بابليكيشن نزل وقال لي ان في سبجكتيفلي كده اي ماس ليجنز موجوده في الميد لاين في الفنترودورزال فيو غالبا الاوريجن بتاعها ميدياستاينم. طب اي ماس ليجن اختفت عن الميد لاين وبدات تبقى موجوده على البريفري، ده تبقى الاوريجن بتاعها مش ميدياستاينم، الاوريجن بتاعها لانج. تعال نطبق الكلام ده مع بعض. هنلاقي بس قبل ما نتكلم فيه وفي الميدياستاينم هفكرك ان الميدياستاينم الاناتومي بتاع الميدياستاينم ان انا في بعض الاورجنز اللي ما بقدرش اشوفها واللي هي موجوده داخل الميدياستاينم، مجرد ما شفتها يبقى انا عندي اير او ليجنز موجوده داخل الميدياستاينم. بمعنى الميدياستاينم عندي كرينيال، ميدل، كودال، دورزال اند فنترال. موجود في ايه؟ موجود في ليمف نودز، موجود في تراكيه، موجود في سايمس، موجود في فات، موجود في الهارت طبعا، البلاد فيزلز والاسوفاجس. وهبدا احدد بقى على حسب الماس افكت وايه الجزء اللي جنبيها اللي بيحصل له ديفيشن، هو بيبقى بسبب ان اللي جنبيه هو بيبقى الاوريجن ماس. بمعنى ان انا هبدا اقسم الميدياستاينم لكرينيال ميدياستاينم واشوف ايه الديزيزز اللي غالبا الليتريتشر وانا وانت وكلنا ما بنختلفش ان الكرينيال ميدياستاينم بيصاب بالامراض الاتيه، اللي هي الاسوفاجيال دايفرتيكولم لو كان يونج ايج دوج، ميدياستاينال ماس او الستينال ليمفنود، تمومه لو كانت ماس، ميدياستاينال سيست في كتير من الكاتس، اكتوبك ثيرويد تيومرز او ثيرويد تيشو لو كان كات عندي فيها ثيرويد ماس، باراسباينال نوبليجيا في الاولد دوجز، هيماتوما او ميجا اسوفاجس. طب الميدل اسوفاجس او الميدل ميدياستاينم هلاقي غالبا الساينس اللي بتبقى ظاهره فيه او الامراض الكتيره اللي بتبقى ظاهره فيه بيبقى عندي اسوفاجيال فورم بودي، بيبقى في عندي enlargement في التراكي برونكيال ليمف نود، بيبقى في الهارت لو في هارت بيس تيومر تظهر برضه في الميدل ميدياستاينم. كودال هلاقي فيه الامراض ما بتطلعش بره الحاجات دي، هيتال هيرنيا او السلايدنج هيرنيا، اسوفاجيال فورم بودي، بار اسوفاجيال ابسس، اسوفاجيال نيوبليجيا، جاسترو اسوفاجيال انترسبشن، ميدياستاينال دايفراجماتيك هيرنيا لو في بعض الحالات اللي زي كده. تعال نطبقهم مع بعض. عندي اهو ادي كات بتجيلك في النايت شيفت. لو هنبدا نفسر ونعمل الراديوجرافيك فايندنجز بتاعتي بلاقي ان التراكيه اول ساينس عندي دورزلي سيفيرلي اليفيتد،
طب تعالى اقسم كده، هل الليجنز زي ما قال الدكتور احمد، هل الليجنز لانج ليجن ولا ميدياستاينال ليجن؟ طب على حسب الليتريتشر اللي قرناها، الليجنز ده الهارت، الليجنز موجود بالظبط في نص الصدر، في نص المسافه بالظبط على حوالين السباين او حوالين الفرتبرال كولم، يبقى انا عندي هنا ميدياستاينال ليجن. طب هل هو كرينيال ولا ميدل ولا كودال؟ كلنا متفقين انه كرينيال. طب عامل ديفيشن لمين؟ عامل ديفيشن للتراكيه، عامل كومبريشن للهارت، ممكن يكون مصاحب بيه باللورال افيوجن لان انا عندي ريتراكتد لانج اصبحت ريتراكتد، وفي راوندد مارجنز حوالين مين؟ حوالين الهارت. وفي اللنج في باللورال فيشرز، الفيشرز يبقى انا عندي فلويد موجود في البلورال سبيس. يبقى من تشخيصي ابدا اشوف كات فيها انوروكسيا، فيها الكلام ده، فيها دورزال ديفييتد تراكيه، يبقى انا عندي تشخيصي بشكل كبير جدا من خلال الاكس راي ان انا عندي كرينيال ميدياستاينال ماس، وما ينفعش تطلع بره انها تكون تيموما، سايمك كارسينوما، ممكن تكون ليمفوما، ممكن تكون سيست ابسس او افيوجن، لكن في الغالب لما تبقى كات يبقى انا عندي تيموما او ليمفوما. نادر ان لو هي اولد كات بدخل حقيقة اكتر ان ممكن نتكلم على سيست او براكيال سيست، بس في الغالب لما يجي لك في emergency situation والاقيها مصاحبه مع بلورال افيوجن يبقى انت دخلت في ليفل تاني خالص. لازم انصح صاحب الحاله واخد ديسيجن تاني مختلف جدا، لان انا بقى عندي ماس جت في النايت شيفت فيها ريسبيراتوري ستريس، في بلورال افيوجن. السي تي وضح لي اكتر ايه المشكله فين. لما ابص على المشكله هي نفس الماس. طب ايه اللي حصل؟ اورتا، كرينيال فينا كافا. لو هنبص هنا هنلاقي الكرينيال فينا كافا في السي تي الترانسفيرس سيكشن، هنا الاقي الماس عملت انفيجن للكرينيال فينا كافا، وبقى عندي تشخيصي غالبا ان اجريسيف كرينيال ميدياستاينال ماس، ممكن تكون بشكل كبير جدا تيموما او سايمك كارسينوما. طبعا من سواء من السي تي او من الاكس راي بقول مش هقول سسبكتد لكن بقول هاي لايكلي او موست لايكلي، وتشخيصي الاخير بيعتمد طبعا على الهيستوباثولوجي زي ما احنا عارفين. طب لا، ده اللي تشينجز في الكرينيال ميدياستاينا ممكن تكون هي موجوده بالشكل ده، الليجنز مش موجود في الميدل ميدياستاينا ولا الكودال ميدياستاينا، وانا عندي دورزلي اليفيتد تراكيه، عندي فلويد او ماس لايك ليجن موجود في الكرينيال ميدياستاينا، عندي في بلورال افيوجن، ومن الكيس هيستوري ومن الاكس راي بتاعتي الدوج غالبا وبشكل كبير زي ما احنا شايفين اهو عندي ان ده يانج ايجد دوج، وممكن من الكيس هيستوري يقول لك ان هو كان في انتوكسيكيشن او اي نوع من انواع الانتوكسيكيشن. يبقى لازم يكون تشخيصي هنا ان انا يكون عندي ميدياستاينال افيوجن او بلورال افيوجن نتيجه لهنا الماس دي اللي عامله لي ديفيشن للتراكيه وعامله لي وايدنج في الكرينيال ميدياستاينم بالشكل ده، نتيجه لوايدند ميدياستاينم وبلورال افيوجن نتيجه لانتي كواجولانت رونتسايد توكسيكيشن، وعمل لي رابشرد او بليدنج او هيماتوما في السايمس. يبقى انا عندي هنا سايميك هيماتوما او سايميك بليدنج في الجوفنايل دوكس. لا، ده ممكن يكون نفس الديستريبيوشن، نفس الوايدنينج في الميدياستاينا. لسه احنا بنلعب كلنا وبنتكلم دلوقتي على الكرينيال ميدياستاينا، وعندي ناروينج في التراكيه، سيفيرلي نارو التراكيه، ريتراكتد لانج لوب، في بلورال افيوجن. اللي تشينجز كلها موجوده على مستوى الكرينيال ميدياستاينا، بس الدوج ده يا اولد ايج دوج غير مختلف تماما عن اللي فات. بس هنا ما حدش يقول ان النارو التراكيه دي نتيجه للتراكيه الكولابس. هو باين عندي كانها تراكيه الكولابس، ولكن ليس التراكيه الكولابس اللي كلنا بنفهمه. ده انا عندي حصل هنا سيفير ناروينج او نارو التراكيه الكولابس نتيجه للديستريبيوشن والفلويد اللي موجود حواليها نتيجه للميدياستاينال افيوجن في حالات برضو الانتوكسيكيشن. طب لا، حاله من الحالات التانية اللي بنشوفها كلنا لسه ما زلنا على مستوى مين؟ الكرينيال ميدياستاينا. الاقي يانج ايجد دوج، ماس لايك ليجن في الكرينيال ميدياستاينا، سيفيرلي ديفييتد تراكيه، الديفيشن جاي فنترا، ديفييتد هارت، ممكن يكون كمان مصاحب بيه بعض الاسبيريشن نمونيا او الافكشن موجوده في اللنج، لان انا ممكن اشك انه يكون في فورم بودي. بس لما تبدا تفكر وتقول ان انا عندي يانج ايجد دوج، عندي ديفييتد تراكيه،
للليفت سايد، التراكيه المفروض تكون ميدل او ممكن تكون رايت سايدد. بدات التراكيه عندي هنا تبقى ديفييتد للليفت سايد. طب ايه اللي يخلي التراكيه تروح ليفت سايدد الا لو في حاجه رايت سايدد ليها؟ يبقى انا عندي رايت اورتيك ارش. كونجينيتال انومالي مشهور جدا اللي هو الفاسكولار رنج انومالي، اللي يخلي لي ساك لايك ابييرنس او باوش او دايفرتيكولم في الاسوفجس يتحوش فيه الاكل ويعمل لي كأن فورم بودي، يعمل لي مشاكل اسبيريشن نمونيا. وده محتاج في تشخيصه او تاكيده سي تي عشان اشوف ان الاورطه بدل ما يبقى موجود ليفت بقى رايت، والتراكيه بدل ما تبقى رايت بقت ليفت. وكل ده جاي ببند من فوق ضغط لي على مستوى الاسوفجس ويعمل لي مين؟ يعمل لي اسوفوجيال دايفرتيكولم بالشكل ده او باوش او ساك لايك ابييرنس موجوده في الاسوفجس، وسببها الرئيسي ايه؟ الكونجينيتال انومالي. لكن الشاهد من الكلام ان الاكس راي بتدي لي ايفيدنس كبير جدا على المرض وبدايته. نفس الكلام هنا لو ابدا اشوف ايه الكاركترستيك قوي هنا، الاقي فيه وايدند ميدياستاينم، بس ايه الاكتر تراكيه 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 تراكيه، ومره واحده عملت اس شيب، خدت اس شيب ابييرنس على هذا المستوى. يبقى انا كده عندي ديفييتد تراكيه او اس شيب تراكيه بريكارديال، بتبقى مشهوره جدا على الفنترودورزال فيو، او بتبقى ديفييتد فنتري على اللاترال فيو، وبيبقى فيه باوش او ساك لايك ابييرنس. الحيوان طبعا بيبقى كتير جدا، كلكم عارفين الكلينيكال ساينس، انا بتكلم اكتر كراديولوجيست. كلنا هنبدا نعرف ان هو بيعمل ريجورجيتيشن، ان هو يونج ايج دوج، مشاكل، كل ده بيبقى سببه الفاسكولار رينج انومالي، وحقيقي اكترهم مشهور جدا في الجيرمان شيفرد دوجز. لا ده ممكن يكون نفس الافكشن على مستوى الكرينيال ميدياستاينم، الديفييتد تراكيه هي الميدياستاينم ديفييتد او الميدياستاينم از وايدند ماس لايك ليجن. اللنج طبعا فيها برونكو انترستيشال لانج باترن، مش شايف اي ماس تدل ان الماس دي جايه لي من اللنج. الماس دي زي ما اتفقنا موجوده في الميد لاين، موجوده في الكرينيال ميدياستاينم، ديفييتد تراكيه. لكن الايج بتاع الدوج مختلف تماما بقى، بويكنس، بانوروكسيا، بساينس مختلفه تماما عن الفاسكولار رينج انومالي. ودي لما يبقى ادلت دوج بالمنظر ده لازم افكر ان انا عندي هنا سبيس اوكيوباينج ليجن، لانه ادلت ايج، ديفييتد تراكيه، ماس. ممكن كمان افكر وادور ان انا اقول ده في عندي بعض المينرال اوباستي اللي ممكن تكون موجوده في الماس، يبقى انا على طول بشخص هنا نيورو اندوكراين تيومر او كارسينوما، او ممكن تكون الاورجن بتاعها من الاسوفاجس او بارا اسوفاجيال او بارا فيرتبرال نيوبليجيا. المهم انا بتكلم على كرينيال ودورزال ميدياستاينال ماس دايما، ولازم تكون نيورو اندوكراين تيومر او الاورجن بتاعها اسوفاجس او بارا فيرتبرال ماس، وليست كده فاسكولار رينج انومالي ولا ميدياستاينال افيوجن ولا تراكيال كولابس ولا الكلام ده كله، لان انا عندي هنا بتكلم على ماس لايك ليجن. يبقى احنا كده خلصنا الكرينيال ميدياستاينم. نفس الماس اهي في بعض الحيوانات الاخرى عملنا لها سي تي والاقي الماس جايه فين؟ من حوالين الاسوفاجس او بارا اسوفاجيال ماس، بتبقى ايه؟ كارسينوما او ساركوما ان اوريجين. تعالى نتحرك خطوه للخلف كده ونتكلم على الميدل ميدياستاينم. لو هنبص على البريدز، لو انت ذكرت لي البريد زي بوكسر، زي بوست تيرير، زي انجلش بولدوج، زي فرنش بولدوج، وبدات تتكلم معايا على ديفييتد تراكيه دورزلي، الهارت از enlarged، الكرينيال ميدياستاينم يا شباب از فري، ولكن الميدل ميدياستاينم بدا يحصل انكريز في الاوباسيتي بتاعه الكرينيال ميدياستاينم، ويحصل عندي وايدند او ديفييتد تراكيه تو ذا ليفت، تراكيه ماشيه طبيعي ومره واحده بدات هنا في الفاسكولار رينج انومالي كانت بتبقى ديفييتد تو ذا ليفت، هنا ديفييتد ناو تو ذا رايت. يبقى انا عندي ماس عند الليفت سايد. ايه اللي ماشي عند الليفت سايد هنا؟ البيز بتاع الهارت او الاورتيك ارش، واشهرهم طبعا
في البريدز دي اشهرهم من الهارت بيست تيومر زي في حالات الشيمودكتوما او الاورتيك بادي تيومر. اكتوبك ممكن تكون اكتوبك ثيرويد تيومر. كتير جدا من امراض الثيرويد او التيومرز الموجوده في الثيرويد بتعمل ميتاستاز مش حواليها، تلاقي الميتاستاز موجود في الميدل ميدياستاينم، وتلاقي الثيرويد تيشو او الاكتوبك ثيرويد ماس موجوده حوالين الاورتيك ارش. نادر حقيقي شويه ان انا اشوفها كانها ليمفوما، لكن في البريدز دي بشخص الديفييتد تراكيه تو ذا رايت اند ماس او سبيس اوكوباينج ليجن على مستوى الاورتيك ارش، بشخصه اكتر كهارت بيست تيومر، وبيتاكد بعد كده بالايكو او بالابدومينال الترا ساوند. والافضل ليك وليا ولاي حد ان انت تدي فارزر ريكومنديشن، تقول والله انا محتاج في خطوه تانية سي تي، لان ممكن تكون الماس دي بدات تعمل ميتاستاسيس، ويبقى انت كده بتعمل لنفسك كفر يور سيلف. بعض الليجنز التانية اللي هنمشيها خطوه كمان للخلف في الميدياستاينم، كلنا متاكدين دلوقتي ان الليجنز اللي عندي الماس دي مش موجوده في الكرينيال ميدياستاينم، مش موجوده في الميدل ميدياستاينم، مش موجوده اساسا في اللنج، لان انا عندي هنا الماس موجوده في الكودال ميدياستاينم. طب لما يبقى دوج وجاي من ضمن الكلينيكال ساينز ان يقول لك في فيفر، في انوركسيا، والله ده كان موجود قبل كده في الجاردن او كل حاجه، طبعا ممكن كلنا تشخيصنا ممكن يكون فورم بودي طبيعي جدا. لو كان في عندي ديستنشن في الاسوفاجوس، او الحيوان عمال يعمل فوميتنج، او في ساينس ان يكون في عندي بعض التشينجز على مستوى الاستومك او فوميتنج. لكن لما يبقى في فيفر، انوركسيا، اللي تشينجز اكتر ريسبيراتوري، وتلاقي في عندك برونكو انترستيشال باترن في اللنج، البرونكاي، دوناتس، ترام لاين، ماس لايك ليجن على دورزال لمستوى الكودال فينا كافا، فكر على طول في مرض معروف جدا للناس كلها دلوقتي، هو البارا اسوفاجيال امبايميا، موجود في مكان معروف جدا هنا اسمه ميدياستاينال سيروزال كافيتي او سودورف كافيتي. ده سبيس موجود على الليفت سايد ما بين الاسوفاجس وما بين الميدياستاينال ريفليكشن، لما على الرايت سايد انا اسف، لما يكون في فورم بودي او يكون في انفلاميشن، او ممكن يكون عدت حاجه في الاسوفاجس وعملت لي امبايميا يعني باص او انفلاميشن او جرانيلوما، تكون لي ماس لايك ليجن حوالين الاسوفاجس على الرايت سايد جوه الميدياستاينال سيروزال او السودورف ميدياستاينال كافيتي على الرايت سايد للاسوفاجس. اشخصه ازاي تاني؟ نفس الحالات، الاقي في ماس لايك ليجن موجوده كودال ودورزال الكرينيال فينا كافا على الفنترودورزال فيو، الاقيها عباره عامله بوردر افيسمنت موجوده في نص المسافه بالظبط حوالين الفرتبرال كولم، اكمبن الطبيعي طبعا بنمونيا، لان انا عندي هنا في فورم بودي، عندي في فورم بودي موجود داخل التيشو او داخل البارا اسوفاجيال ابسس. تاني اهو من السي تي طبعا يشخص لي الحاجات دي كويس جدا، عشان كده بنتكلم على فوائد السي تي، وهنبدا نذكرها ان شاء الله في المحاضرات اللي جايه مع كل الامراض بعد ما نبدا بالاناتومي ان شاء الله. فيبدا هنا ادي ادي عندي الماس موجوده حوالين مين؟ حوالين الاسوفاجس، والاقي عندي هنا عباره عن فولد ويز فلويد سيك وول فيها سوفت تيشو بوليفريشن، وتبقى موجوده لي على حوالين مين؟ حوالين الميدياستاينال او اسف جوه الميدياستاينال سيروزال كافيتي نتيجه لابسس فورميشن، وعندي هنا اتلكتاسيس، وفي طبعا الفيولار لانج باتن، يعني طبعا كل ده مصاحب معاها مع برونكونومونيا، والماس لوكيتد اراوند ذا اسوفاجس. هنا الاسوفاجس ده الاورطه، كرينيال فينا كافا، الفيولار لانج باتن في اللانج، وادي الماس موجوده دلوقتي داخل الميدياستاينم. لو ده مش موجوده وكانت موجوده جوه اللنج، هلاقي بعد كده اللنج ديفييتد او بتعمل لي ديفييشن لحاجه ثانيه، لكن انا الماس هنا موجوده داخل الميدياستاينال كافيتي. حقيقة هكتفي في المحاضره الاولى بالجزء ده لاني تعبت وعندي ميعاد كمان شويه. يبقى احنا خلصنا مع بعضينا الجزء المهم وهو اللنج باتر والانتراسوراسيك ماسس، وان شاء الله بدايه من المحاضره اللي جايه نبدا ان شاء الله نتكلم على الفيوجن والتراوما كيسز، البنويموتوركس، الهارت ديزيزز، وناخدهم ان شاء الله بالتفاصيل كامراض. ولو الامور ان شاء الله مستمره معانا باذن الله في الشرح ولقينا فيدباك الامور واصله لكم بشكل طيب،
نبدا ناخد باذن الله كل امراض الثوركس والابدومن والماسكولوسكيليتال، بدايه خالص من النورمال راديوجرافيك فايندينجز لحد الادفانسد انتربريتيشن. اتمنى ما كنت او كنت ضيف خفيف ان شاء الله، وتكون في افاده ليكم، ومستني ان شاء الله الفيدباك بتاعكم باذن الله. السلام عليكم.